اذا لو الان كان عندي two systems ورا بعض، وممكن يكونوا هدول على فكرة controller و plant، يعني مش احنا بدنا نصمم controller في النهاية، هي ال controller تبعتي. اجى عيسى صمم controller وسماها وطلعت هي معاه G 1 of S، اخذها هون وضربها وهاي صارت عنده هون G 2 of S. هاي ال plant ممكن تكون، وهاي كمان ممكن تكون controller، او ممكن تكون اجزاء من ال plant. الجزء الاول من ال plant، عارفين شو ال plant؟ plant ال system اللي عم نتحكم فيه، مش نبات، مش كلمة نبات. وبعدين اجينا عملنا هيك هون، هي ال output، وهي هون Y of T star، Y star of S، وبعدين عندي هون Y of S، Y of T، وعندي هون اخذنا ال input من هون، وهي عندي هون X of T، وهاي هون X of S، هاي راح تصير X star of T و X star of S. بدنا نحاول هلا نشوف Y as output as a function of the inputs من هون. هلا انا عندي هذه واضح العلاقة هون ما فيش فيها مشكلة، صار عندي هلا Y star of S تساوي starring على Y of S، لكن Y of S بتساوي X of S. بصيرش هلا هون اضرب G 1 في G 2، بصيرش اضرب G 1 في G 2، لازم اخذ عندي ال pulse transfer function تبعت هدول، يعني Z G 1 of S مضروبة في G 2 of S لا تساوي Z G 1 of S مضروبة في Z G 2 of S، واللي هي هاي اللي هي G 1 of Z و G 2 of Z. هاي لا تساوي هاي، هون صار الاختلاف. لو عندي sample ما بينهم كان بيصيروا هدول G 1 of Z مضروبة في G 2 of Z، لانه ما فيش عندي sampling، شو بدي اضطر اعمل؟ بدي اضطر اضرب الاثنين هدول في بعض بال S domain واعمل ال Z transform على، اذا هذه تساوي Z G 1 of S مضروبة في G 2 of S تساوي ال Z ل G 1 G 2 of S، يعني بضربهم، وهاي تساوي G 1 G 2 of Z. شو يعني G 1 G 2؟ يعني ما بضرب G 1 of S في G 2 of S، بضرب G 1 of S في G 2 of S بال S domain، وبعدين بعمل ال Z transform على مين؟ على حاصل ضرب الاثنين. ما بصير اني ما باخذ، ما بقدر اخذ G 1 of Z مضروبة في G 2 of Z. لكن لو كان عندي الشكل التالي، لو هذه من هون كان في عندي sampling، راح اسمي هاي C of S، C of T، C star of S، C star of T. هلا بالحالة هاي شوفوا شو بصير عندي. بصير عندي Y of S star تساوي Y of S، ايش معمول عليها؟ sampling، وتساوي، لكن Y of S هون شو بتساوي؟ بتساوي C star of S مضروبة في G 2 of S. C star of S مضروبة في G 2 of S، والكل معمول عليه starring، واذا تساوي C of S. لما بعملها starring مرة ثانية شو بصير فيها؟ بتضلها C star of S، وهون بصير عندي G 2 star of S. لكن محل C star of S ايش بقدر احط؟ بقدر احط C of S معمولها star، مضبوط؟ اذا هاي بتصير عندي C of S معمول عليها star، وهون عندي G 2 of S star. هلا C 1 C of S شو بتساوي؟ X star of S مضروبة في G 2 of S، X star of S مضروبة في G 1 of S star، كل معمول عليهم star، مضروبين في G 2 star of S. لما بدخل star هون شو بصير عندي؟ star مع star دول موجودين، star تدخل على G 1 of S، بتصير المعادلة النهائية هون Y star of S بتساوي X star of S، G 1 star of S، G 2 star of S. شو بقدر اعمل الان؟ بس لما تطلع ما تمر تعمل كمان. لما باخذ ال Z transform هون ايش بصير عندي؟ Y of Z بتساوي X of Z، G 1 of Z، G 2 of Z. اذا هذه صحيحه العلاقة امتى بس؟ لما يكون في عندي sampling ما بين الاثنين.